السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب، نستكمل محاضراتنا مع موضوع ال HVAC أو تكييف الهواء. محاضرتنا اليوم هي حل مثال عن كيفية إيجاد خواص الهواء الرطب. شرحنا هذا الموضوع بتفصيل القوانين مالته والمعادلات الخاصة به، واليوم راح نحل هذا المثال باستخدام القوانين. الإكزامبل اللي عندنا طلاب لا تنتبهون: find all mist properties for the following T إذا if T equal 46 degree centigrade and relative humidity 25%. يعني إذا كانت درجة حرارة البصلة الجافة 46 مئوي والرطوبة النسبية 25%، المطلوب إيجاد الخواص المفقودة. تعلمنا بأنه خواص الهواء هي تشمل خواص الهواء هي T دي P والهيوميديتي راتيو، انثالبي، سبيسيفيك فاليوم، الرطوبة النسبية، و T وات بالب. الآن المعطى عندنا هو T والمعطى عندنا هو الفاي. من هاي المعلومات نطلع الخواص الباقية المفقودة. الآن نحتاج عندنا التي، عندنا الفاي. الفاي شنو قانونها؟ أنا مطلع مجهول من عندها. الفاي تساوي بي دبليو على بي دبليو ساتوريتد عند من هو؟ ات تي. اوكي، ويساوي يؤدي الى الفاي قد نعطينا اياها 25%. هذه 25% تساوي بي دبليو تقسيم بي دبليو اس ات تي. شنو بي دبليو اس ات تي؟ معناتها نروح للجدول، جدول خواص الماء او خواص الماء المشبع الموجود بالمحاضرة وموجود بكتاب الفصل الثاني في كتاب الدكتور خالد الجودي، وكذلك في هو المصادر. يا درجة الحرارة عند درجة حرارة تي 46، انتبه 46، تروح عند 46 طلع الضغط التشبع المناظر اللي هو ايش قد؟ 10.0976. 10.0976. إذا 10.0976 يؤدي إلى نضرب وسطين بالطرفين، يطلع لنا قيمة البي دبليو. البي دبليو نضرب وسطين بالطرفين يطلع لنا قيمته 2.524 كيلو باسكال. هذه أهم خاصية طلعناها. الآن من طلعنا البي دبليو طلاب ايش راح يصير عندنا؟ صار عندنا البي دبليو معلوم، راح نقدر نطلع هواية خواص مجهولة، أهمها الدبليو. الدبليو شو يساوي؟ طبعا هذا القوانين مشروحة بالمحاضرات السابقة، موجودة بالمحاضرات مرفقة. 0.622 في بي دبليو على من؟ على بي البارومتريك ناقص البي دبليو، ويساوي 0.622 في بي دبليو ايش قد؟ 2.524 اللي طلعناه. دير بالكم بي دبليو مو بي دبليو اس. البي بي من هو البي بي؟ بارومتريك بريشر اللي هو 101.325 ناقص البي دبليو هو نفسه 2.524. عندنا إذا يساوي، يطلع من تجري العملية الحسابية 0.622 في 2.524 على 101.324. طبعا هذا تحت قوسين، هذا طلاب هنا لا تنسى بالتسلسل الحسابات، هذا خليه بقوس وطلع الناتج مالته. من طلعناه يساوي الدبليو 0.015 8 كيلو غرام عفوا لكل كيلو غرام
dry air. إذا هذا من هو؟ هذه خواص أول خاصية هي المحتوى الرطوبي الهيوميديتي راتيو. الخاصية الأخرى اللي ممكن نطلعها هي الانثالبي، أو قبلها نطلع قبل الانثالبي نطلع التي دي بي. شوف هذه نطلع تي دي بي. التي دي بي شو يساوي لك؟ ات تي. التي دي بي الات تي ات بريشر بي دبليو. ات بي دبليو. البي دبليو منين طلعناه؟ 2.524. ناخذ هذه القيمة ونروح لمن؟ نروح للتيبل 2.524 تلقيها هنا ما بين 2.48 و 2.64. ممكن تسوي انتربوليشن استكمال، او تاخذ القيمة رأسا اللي تطلع تقريبا 21.5. اذا التي دي بي تقريبا 21.5. اعيد ناخذ البي دبليو ونروح الى الجدول نطلع درجة الحرارة المناظرة لها وهي تمثل التي دي بي. اذا تساوي لنا تقريبا قلنا 21.5 درجة حرارة. اذا ايش طلعنا الان خاصية؟ طلعنا التي دي بي هي درجة حرارة نقطة الندى. الخاصية الأخرى اللي نريد نطلعها، ننتقل إلى صفحة أخرى. عندنا بقت الآن طلعنا تي دي بي، طلعنا ال W، طلعنا يبقى لنا ال H وال V. بالمناسبة التي دبليو هنا باستخدام المعادلات صعب استخراجها. ليش؟ لأنه لازم تسوي ترايل اند ايرور. أما باستخدام السايكرومتريك شارت فبسهولة نطلعها. طلعنا البي دبليو، العفو طلعنا الدبليو، طلعنا التي دي بي. نروح ننتقل إلى ما بعدها هو ال H وال V. هذا صار في جوا، الآن يصير ال H هذه ننقلها ترتيب. اوكي نعم. نعم طلعنا ال WTDP. الآن نحتاج نطلع خاصية الانثالبي. الانثالبي شو يساوي؟ حسب القانون هو T زائدا W في 2501 زائد 1.805 تايمز T. اوكي التي كذا عندنا، انتبه هذا درجة حرارة بصل جاف 46. هنا الدبليو ايش قد؟ الدبليو طلعت 0.0158 زائدا 0.0158 مضروبا في 2501 زائدا 1.805 في تي اللي هي 46. انتبه مو كلفن، 46. تحلها رياضيات يطلع لازم الناتج عندك يساوي الانثالبي 86 تقريبا 0.82 كيلو جول بير كيلوغرام. الآن عندنا الخاصية الأخرى اللي نطلعها. هسه طلعنا ال H، ايش بقت عندنا؟ السبيسيفيك فاليوم. نطلع السبيسيفيك فاليوم. السبيسيفيك فاليوم منين جاية؟ جاية من P. سبيسيفيك فاليوم يساوي لك R في T. قلنا متفقين بأنه السبيسيفيك فاليوم للهواء إذا ناخذه للهواء الجاف أو ناخذه لبخار الماء
هو ثابت حسب قانون جيبس دالتون. إذا نقول يؤدي إلى في A يساوي RA TA على PA. إذا في A يساوي 0.287 في TA اللي هي 46 زائد 273 على PA اللي يساوي لنا PB يساوي PB ناقص PW اللي هو 101.325 ناقص ال PW. ايش قد طلعنا ال PW؟ 2.524 2.524 ويساوي، طبعا اسف القلم ما متمرس عليه جدا فشويه الكتاب مو واضحه، ان شاء الله بالمحاضرات القادمه راح تتحسن افضل وافضل، بس لمصلحه الطلبه ننزل محاضره الان وتنزل محاضرات امثله اخرى ان شاء الله لاحقا. بعد ما نحل هاي العمليه يطلع لنا الناتج فوليوم 0.926 متر مكعب بير كيلو غرام. اذا طلعنا هذه الخواص، ايش عندنا الان عندنا الخواص اللي طلعناهن هن، طلعنا البي دبليو، خلينا نغير الكلر خاطر يوضح عند الطالب. طلعنا البي دبليو، طلعنا التي دي بي. شفتوا التي دي بي ايش قد سهله؟ التي دي بي طلعناها مباشره، راح على اليمن، راح على الجدول عند البي دبليو طلعنا درجه الحراره المناظره له. فاذا ايجاد البي دبليو خطوه مهمه جدا، ايجاد البي دبليو خطوه مهمه جدا. بعدها طلعنا الخاصيه الاخرى، هي شنو هي الانثالبي 86.82. الاخرى طلعناها شنو طلعنا الحجم النوعي للهواء. طلاب ملاحظات اخيره سريعه، دائما اركز على الطلاب بانه تحل المساله للاخير بايدك ولا تنسى تعوض الوحدات. وكذلك مثل ما تعلمنا بالمحاضره السابقه المرفوعه على اليوتيوب بانه بالامكان استخدام برامج لتشييك حسابك. في الامتحان انت ما عندك هذا البرنامج، ولكن بالبيت من تحل مساله استخدم هذا البرنامج لتدقيق الخواص مالتك. طبعا بالمناسبه طلاب بس ملاحظه سريعه، عندنا التي دبليو ليش ما قدرنا نطلعها؟ التي دبليو تساوي لك شو تساوي؟ التي دبليو لازم نطلعها من القانون التالي. هذا على ما نطلعها البي دبليو شو تساوي التي دبليو؟ يقول بي دبليو يساوي بي اس دبليو ناقص بي بي في الاي في التي ناقص التي دبليو. وهذه البي اس دبليو هي عند من؟ عند التي دبليو. فهذه حقيقه طلاب يصير صعب ايجادها، ايجاد البي دبليو صعب. انا الان البي دبليو عندي معلومه، والاي هذا ثابت كونستانت، والبي معلوم، منو مجهول؟ والتي معلوم. المجهول التي دبليو، ومجهول منو هو؟ البي اس دبليو. هذين اثنيناتهم مجهولات، فراح يصير صعب استخدم هاي المعادله يعني بالكالكوليشن، هاند كالكوليشن على مود اوجدها، ولكن بالتقريب او بالالتريشن ممكن اوجدها. ما اريد ادوخكم بهذا الشيء. فاذا بالمعادلات لا يمكن ايجاد التي دبليو من هذه الخواص. اما باستخدام السايكرومتريك شارت فبالامكان ايجادها. الان على مود نشيك الحل مالتنا، نروح للسايكرومتريك شارت ونشوف الحلول مالتنا. الان ايش قد عندي درجه الحراره كانت؟ ها طبعا منزله في المحاضره الماضيه هذا الرابط. ايش قد درجه الحراره؟ 46. ايش قد الرطوبه النسبيه؟ 25 عفوا. درجه الحراره 46، الرطوبه النسبيه 25%. عوضناهن، شوف الخواص اللي طلعت عندي. الهيوميديتي ريشيو 15.956 غرام بير كيلو غرام، نفس الناتج مالتي انا طلعته 0.15 نفس الناتج 0.0158، ناتج جدا مقارب.
الويت فالف هنا نطلعها لان مستخدم سايكرومتريك شارت انا اقدر اطلعها. الديو بوينت نطلعها 21.24 واحنا قلنا هناك 21 ونص وهي مقبوله. الانثال ب 87 ونص مطلع احنا طلعناه تقريبا 87 وهو كلوز اناف. ضغط الهواء 2534 احنا طلعناه 2542 وهو مقبول جدا، هذا باسكال. والله اتمنى المحاضره كانت واضحه، المثال كان واضح، بالامكان تتبع هذا المثال وتحل امثله اخرى كثيره. يعني انت الهدف طلاب، الهدف انه من تحل مثال عندك معلومه وتحل المجاهيل. الان كان عندنا درجه الحراره والرطوبه النسبيه، طلعنا الخواص البقيه. بالامكان السؤال يختلف الى يعطيك المحتوى الرطوبي ومعلومه اخرى ولازم نطلع من عندها المعلومات المختلفه البقيه او الى اخره. يعني هي الفكره بانه شلون تستخدم القوانين او استخدام الجدول لايجاد خواص الهواء الرطب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.